السلام عليكم. الوصفة اللي اتطلبت مني كتير جدا وخلاص لازم اعملها لكم. هعمل لكم النهاردة العيش الفينو في البيت بطريقة سهلة وبسيطة واقتصادية جدا جدا. بشوية مية ودقيق هنعمل احلى عيش فينو ننافس بيه مخابز الفينو. يعني فيديو النهاردة جايب الخلاصة وجايب خبرة السنين ب3 خطوات بس هنعمل احلى عيش فينو، وكمان هقولك على نوعية الدقيق المظبوطة اللي تستعمليها للفينو، وكمان طريقة التسوية المظبوطة سواء في الفرن الغاز العادي او في فرن البوتاجاز. وكالعادة قبل ما نبدأ في الفيديو حابة افكركم انزلوا حطوا لايك واشتراك وفعلوا زر الجرس وصلوا على النبي في كومنت، ويلا بينا على طول. في بولة كده حطيت نص كوباية من المية الدافية، وحطيت عليهم ربع كوباية من الحليب الدافي. تقدروا تستعملوا المقدار كله مية ويبقى كوباية الا ربع من المية الدافية. ونزلت عليهم بمعلقة صغيرة من الملح، وكمان نزلت عليهم ب3 معالق كبار من السكر البودرة، وحطيت عليهم باكت كبير من الخميرة الفورية ما يعادل 10 جرام. هقلب المكونات دي كويس كده لغاية لما الخميرة تدوب معايا. تقدري تستعملي اي كوباية من مطبخك، لكن اهم حاجة نوحد الكوباية اللي هنعاير بيها المواد الجافة هي اللي نعاير بيها المواد السائلة. بعد ما اتأكدت ان الخميرة بتاعتي دابت كده كويس هنزل عليهم ببيضة، والبيضة تكون بدرجة حرارة المطبخ. البيضة بتنقل طعم المخبوزات لحتة تانية خالص، بتديها هشاشة وطعم حلو جدا مميز في العيش بتاعي. بعد كده هنزل على الخليط السائل بتاعنا ب3 كوبايات من الدقيق. واحنا شغالين كده هنتكلم عن نوعية الدقيق اللي المفروض نستعملها في الفينو. اول حاجة لو انت من الارياف زينا كده بتستعملي الدقيق اللي فيه عرق او فيه مطة كبيرة، بنقول عليه دقيق فيه عرق. لكن لو بتشتري الدقيق بالكيلو يبقى هتستعملي نوعية الدقيق اللي هو مخصص للمخبوزات اللي فيه نسبة الجلوتين بتكون عالية. نرجع لعجينتنا بعد كده نكمل كلام عن الدقيق. بعد ما العجينة اتشربت معايا والدقيق اتشرب معايا السوائل، بغطي كده العجينة واسيبها ترتاح لمدة 10 دقايق بس. والخطوة الجاية دي زي ما قلت لكم في اول الفيديو هما 3 خطوات مهمين جدا لنجاح الفينو، فده بتكون اول خطوة معانا وهي ان احنا نريح العجينة 10 دقايق، وبعد كده بننزل عليها بمعلقة كبيرة من السمنة بدرجة حرارة الغرفة، ونبدأ ان احنا نعجن العجينة كويس جدا جدا بالسمنة. مش هنستعمل لا زبدة زي ما قلنا في الوصفة ولا اي مكونات كتير، هنستعمل النهاردة السمنة بس، وهنبدأ ان احنا نعجن العجينة كويس جدا بالسمنة بالشكل ده. هتلاقوها فتحت معاكم كده وتحسوا ان هي هتلين منكم، لكن ما تخافوش. ابدأوا بس كده عجن وكملوا عجن فيها لغاية لما تكون معانا عجينة ملساء وطرية والملمس بتاعها ناعم وتكون بالشكل ده. وبعد ما العجينة بتاعتنا اتشربت كده لمعلقة السمنة، شايفين ما شاء الله القوام بتاعها ناعمة وطرية كده ومفيهاش مسام، مفتحة وشكلها حلو جدا. بنبدأ نعمل الحركة اللي انا بعملها في الفيديو ده بالشكل ده. بنبدأ ان احنا نعمل في العجينة الحركة دي يا بنات بتعمل او بتربي عرق العجينة وبتديها هشاشة وتوريق حلو جدا. ما شاء الله عجينتنا طرية وملمسها ناعم وشكلها ما شاء الله حلو جدا زي ما انتوا شايفين. هجيب طبق كده واحط فيه العجينة بتاعتنا وهغطيها باي كيس تلاجة عندنا او بالبلاستيك راب، وهبدأ ان انا اغطيها واسيبها في المطبخ لغاية الحجم بتاعها ما يتضاعف. مدة التخمير بتختلف من وقت للتاني، لو في الشتاء بتاخد معانا حوالي ساعة، ولو في الصيف بتاخد أقل من نص ساعة وبتوصل معانا للحجم ده. ما شاء الله العجينة طرية وهشة جدا. ببدأ ان انا اطلع خمر العجينة بتاعتنا زي ما انتوا شايفين كده. العيش بتاعنا بتاع النهاردة انا عاملة الحجم بتاعه كبير، يعني العيش كده الوحدية مكلبظة كده. لو انتوا عايزينه رفيع تقدروا تعملوه اكتر من 8، ممكن يعمل 10 قطع، لكن انا هعمله ل8 قطع بس او 8 ترغيفة عيش بس. هنقطع العجينة النهاردة ل8 قطع، وزي ما قلت لكم تقدروا تقطعوها ل10 قطع، لكن انا عايزة الواحدة مكلبظة كده مش رفيع. العجينة ما شاء الله طرية وبتلزق حاجة بسيطة، هي دي العجينة المظبوطة علشان يطلع معاكي رغيف الفينو هش وطري، وكمان مش مبرول كده من قلبه وطعمه حلو جدا. ببدأ امسك كده كل قطعة واكورها كده بالشكل ده. العجينة طرية زي الملبن ومش بتلزق قوي، طبعا علشان عجنينها كويس وخدمينها كويس في العجين.
بنكور كل العجينة اللي معانا وبنسيبها كده ترتاح لمدة حوالي 10 دقايق قبل ما بنبدأ شغل فيها، وبنبدأ الخطوة رقم 2 اللي هي زي ما قلت لكم في اول الفيديو 3 خطوات مهمين لنجاح الفينو. عملنا اول خطوة اللي هي العجين، وتاني خطوة هنعملها كمان شوية. العجين بعد ما ارتاح معايا 10 دقايق ببدأ كده واخد اول كورة كورتها، وافرد كده او ارش كده رشة دقيق صغيرة على الرخامة، وابدأ ان انا ابطط العيش بتاعي بالشكل ده علشان يدينا وش ناعم وسوفت كده من فوق وطري، وكمان الوش بتاعه يكون زي العيش اللي بنجيبه من بره بالظبط. لازم نبططه كده بالنشابه، ما ينفعش نبططه بايدينا. لو بططناه بايدينا يا بنات بيطلع الشكل بتاعه كده مش مساوي ومعرج كده ومش حلو. بعد كده بنبدأ نجيب الطرف ونبدأ ان احنا نبرم العيش زي ما انتوا شايفين. الفيديو شارح نفسه، بس انتوا مشوا على الخطوات وان شاء الله هتاكلوا احلى عيش فينو عاملينه بيتكم الحلوين في البيت. بنبرم كده العيش زي ما انتوا شايفين، وبنقفل كده الفتحة بتاعتنا زي ما انتوا شايفين، وبنبدأ ان احنا نرص العيش بتاعنا في صينية او في صاج الخبيز، وبنخلي القفلة دي تحت. بنبرم كده برمتين 3 بالشكل ده. هعمل كمان قدامكم كمان واحدة، بنفردها كده بالنشابة، وبعد كده بنبدأ ان احنا نبرمها بالشكل ده. طريقة سهلة وبسيطة، لكن هي شوية خطوات مشوا عليهم علشان توصلوا لأفضل نتيجة. وخبز اي مخبوزات بعتبرها من اهم الخطوات لضمان نجاح المخبوزات دي. وعشان نخبز الفينو بتاعنا قدامنا طريقتين. لو هنخبزه في الفرن الغاز العادي اللي هو الفلاحي ده، بنبدأ ان احنا نسخن الفرن على اعلى درجة حرارة، وبعد كده بنهدي الحرارة لتحت المتوسط بحاجة بسيطة، وبنفتح الشواريق او نفتح النار من فوق. واول ما بنحس ان هو واخد اللون اللي احنا عايزينه من فوق بنطفي الشواريق، وهو بيكون اصلا قرب يستوي، مش بياخد معانا وقت كتير في الفرن الفلاحي زي فرن البوتاجاز. وخدوا بالكم تقلبوا الصاج كده والصينية من وقت للتاني. ولو هنخبز الفينو بتاعنا في فرن البوتاجاز بندخل العيش بتاعنا على فرن ساخن في الرف الاوسط على درجة حرارة 200، بياخد معانا من 15 ل 20 دقيقة. النار من تحت بس، وفي اخر 5 دقايق بنفتح النار من فوق حاجة بسيطة خالص علشان نوصل للون الحلو ده. وبنحطه في صاج الخبيز او في الصينية اللي هنخبزه فيها، ما ينفعش ان احنا نحركه بعد الخطوة دي. وده شكل العيش بتاعي ما شاء الله. بنسيبه يتخمر لمدة ساعة عشان احنا في الشتاء فالعجين بيحتاج لفترة تخمير كبيرة. لو في الصيف زي ما قلنا يا بنات من شوية بنحتاج لأقل من نص ساعة بس علشان العجين يخمر معي. اهم حاجة عندي في خطوة التخمير ان انا اوصل لحجم الفينو ده. بعد كده هجيب صفارة وهنزل عليها بشوية مية صغيرين، وهضربها كده بالشوكة، وبعد كده هدهن بيها وش الفينو بتاعي. بياخد معانا من 15 ل20 دقيقة على حسب حجم العيش بتاعك. العيش بتاعي كان الحجم بتاعه كبير، فاخد معايا بالظبط 18 دقيقة في الفرن. اول ما خرج كده غطيته بكيس وفوطة مطبخ نظيفة وسيبته يرتاح شوية، وده كان الشكل بتاعه. عايزة اوريكم قد ايه هش وطري وخفيف وفلافي كده وزي القطن بالظبط. شايفين ما شاء الله نفس الفينو اللي بنشتريه من بره. وبقول لكم الوصفة اللي بنافس بيها مخابز العيش. وده كان فيديو النهاردة، اتمنى يا رب تكونوا استفدتوا ويكون الفيديو عجبكم. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تنزلوا تحت تحطوا لايك وتعملوا اشتراك وكمان تفعلوا زر الجرس. واشوفكم على خير في وصفات تانية كتير، ومع السلامة.